نفس الحجية ورا العملية مباشرة. الان صعود الدرج صار لها 6-3، ما تقدر تصعد او تنزل درج. يلا توكل على الله، صعدي. ما شاء الله لا قوة الا بالله. شنو شعورك؟ والله بعد الله كريم، نعمته واسعة ربك. اللهم صل. كنتي مو مصدقه انه انت راح تحصلين هاي النتيجة، مصدقه؟ تدري شلون صعد؟ امثل لك؟ مثلي لي. هيك تصعدين كنتي؟ اي والله، هاي اذا اكو مهمة قوية، اذا اكو مهمة قوية صعدت.